صح عليك، ديما في الكشافة، ديما تحوس، ديما عندك في جديد. صحيح، من الحاجات اللي باهية برشا اللي تنجم تربحها من الكشافة هي الأصحاب والناس اللي تعرفها من خلال تواصلك مع ناس من مختلف جهات الجمهورية التونسية وحتى من برا من تونس. يعني هي فرصة تنجم تتاح للشاب باش يتعرف على ناس، يربط علاقات مع ناس كشافين وحتى مش كشافين. وهذه ممكن من الحاجات اللي نحن نخدموا عليها في المنتدى الوطني للمتحدثين الشبان اللي قاعد يصير توا في دمرت في تونس. المنتدى هذا فيه أكثر من 70 شاب عمرهم بين 15 و 17 سنة من مختلف جهات الجمهورية التونسية. الهدف أنه نحن نحاولوا نكونوا الشباب هذوما باش يكونوا السفراء تاع أصدقائهم في المناطق اللي هما يسكنوا فيها، مش في الكشافة كاو لكن في المجتمع المحلي بصفة عامة. يعني الشاب هذا بعد ما يتلقى مجموعة من المهارات التكوين في عدة مجالات كما التواصل، فض النزاعات، الحوكمة المحلية، بناء العلاقات والتشبيك إلى غير ذلك. كل الدورات هذه بالإضافة إلى المناظرة والمناصرة اللي باش تخليهم يكونوا قادرين على أنهم يكونوا خير سفير للشباب في المنطقة نتاعهم. وباش نتوجوا إن شاء الله الدورة التدريبية هذه كما كنت تحكي أنت ساعة على المنتدى الوطني للمتحدثين الشبان، إن شاء الله باش يكون نهار السبت الجاي 23 جوان 2018 بالنادي المركزي للكشافة التونسية. الموضوع نتاعو كما كنت حكيت انت حول حمايه الناشئه من المخاطر تكنولوجيا الاتصال. نعرف انه طفره اعلاميه كبيره وتكنولوجيا الاتصال تاثر برشا على الشباب، ونشوفوا الاجيال نتاعنا كونيكتي ديما على الانترنت. حتى كي يخرجوا الكشافة سامحني بسام، معناه كي يخرجوا انتم تفرضوا عليهم باش ينحيوا لي بورتابل لي تابليت والجو هذاك، والا لا معناه مسموح لها؟ هو كي يبداو في مخيمات احنا هو الفكره نتاعنا انه في وسط العام ولا في سن الايام موجود في الوسط العائلي نتاعو ولا في المدرسه ديما كونكتي. الفكره انه نقلوا من وقت استعمال الفيسبوك ولا الانترنت، اللي هو خليوها فقط نستثمروها في الانشطه نتاعنا. يعني تكون فرصه باش يلتقط الذكريات نتاعو، باش يشارك مع اصحابه ممكن التجارب اللي نجم يعيشها في المخيم ولا في الملتقى، وفرصه كيف باش يعرف الانشطه اللي هو قاعد يقوم بها. لكن نحاولوا ان نخليو الاستعمال نتاع التكنولوجيا في الكشافه في المجال هذا والا في مجالات اخرى كما تحديد الاتجاه عن طريق البوصله ولا الماب. يعني باش نحاولوا نستثمروا ونصفوا التكنولوجيات هذه في حاجات ايجابيه. الفكره اللي خلتنا نخدموا المنتدى على تكنولوجيا الاتصال هي كثره الافات ولا كثره المظاهر اللي قاعدين نشوفوها من وسائل الاتصال الحديث في السنوات الاخيره، وخاصه مع لعبه الحوت الازرق هذه اللي شفناها برشا على عملت بعمايلها. الشباب مشاو معناتها ضحيه للعبه هذه. مش كان اللعبه يعني كانت تكنولوجيا الاتصال الحديثه بكل ما فيها من ايجابيات لكن عندها سلبيات. فحاولنا ان نركزوا على زوج جوانب، جانب حمايه الناشئه من الجانب التقني، يعني كيفاش ما يكونوش عرضه للاختراق ولا ما يكونوش عرضه لكل ما هو تقني في المخاطر التقنيه الموجوده في تكنولوجيا الاتصال. ومن جهه اخرى حابين نركزوا على نتناولوا الجانب من الجانب التربوي، الدور هذايا في حمايه الناشئه من الجانب التربوي. نعرفوا الانترنت اثرت برشا حتى على سلوك الشباب نتاعنا وخاصه في المعاملات نتاعهم وفي حياتهم اليوميه. فحاولنا انه الشباب نتاعنا اللي قاعدين يتكونوا تو في الدوره، هما تو حاليا موجودين في 3 ورشات مختلفه، 2 ورشات باللغه العربيه ورشه باللغه الانجليزيه مع اصدقائنا وشركاء الكشافه التونسيه من الكشافه الدنماركيه. استنيني لحظه هوني بسام. بسام، كي تقول لي ورشه بالعربيه ورشه بالانجليزيه، على اي اساس معناها وقع الاختيار على اللغه الانجليزيه؟ وندرى فما مجموعه من الشباب من كثر ما يتقنوا اللغه الانجليزيه يقول لك احنا دو بريفيرونس نحبوا نعملوا الورشه نتاعنا بالانجلي، والا كيفاش؟ هو البرنامج في اطار شراكه في مشروع بين الكشافه التونسيه والكشافه الدنماركيه. في الانشطه نتاعنا نتبادلوا المشاركين، يعني كيبدا عندهم نشاط كل موجودين كشافين معهم تونس، كيبدا احنا عندنا نشاط يجوا الكشافين بتاعهم من الدنمارك يكونوا معنا. بجوز نسخ سابقه للمتحدثين الشبان اللي هي النسخه الثالثه على التوالي، يكونوا موجودين الدنماركيين والتوانسه في نفس الورشه ونقوموا بعمليه الترجمه اللي ممكن نخسروا بها شويه وقت وحتى تاثر حتى بعض الاحيان على الفهم والاستيعاب. خلينا تحدي جديد، قلنا علاش لا، بما انه احنا فرصه باش ننفتحوا على اللغات الاجنبيه اللي هي مهمه واللي هي تنمي من الحاجات القدرات اللي نخدموا عليها الكشافين نتاعنا باش ما يكونوش فقط
سفراء بلادنا معناتها يكونوا سفراء المنطقه المحليه نتاعهم يخموا على بعيد. وديجا احنا سمعنا معناتها في الندوه العالميه للشباب الكشفي اللي صارت في اذربيجان، كانت واحده من الشباب الكشافه التونسيه اللي تتقن الانجليزيه، واللي هي كيف شاركت في النسخه الاولى من البرنامج هذا، هي ممثله للشباب العالمي. يعني الفكره نتاعنا نفتحوا اكثر على المحيط الوطني وحتى على المحيط العالمي في الشباب اللي يكون موجود معنا. فخممنا انه نعملوا ورشه قايمه بذاتها باللغه الانجليزيه، يكونوا فيها المشاركين نتاعنا توانسه، بيكونوا معهم الدنماركيين، وهكا تكون فرصه باش هما يتبادلوا الخبرات، يتبادلوا حتى الافكار، ويتبادلوا التجارب اللي عاشوها في البلدان نتاعهم في اطار الحديث باللغه الاجنبيه على زوج بلدان بطبيعه الحال، تونس ولا حتى الدنمارك. يعني هي لغتها الرسميه اللغه الدنماركيه، فلغه اجنبيه فرصه للشباب من الدنمارك ومن تونس باش يمارسوا لغتهم اللغه الانجليزيه. واضح واضح. دونك نشاط متميز. بالفعل دورة أيضا متميزة. صحيح. كيف في نفس الفترة وفي نفس السياق باش يكون في حتى يعني المشاركين باش يكونوا يمارسوا فيه التطبيق نتاع المناصرة، لأنه النشاط هذا باش يكون بالاشتراك مع مفوضية الأمم المتحدة لشؤون اللاجئين، مفوضية السامية للأمم المتحدة لشؤون اللاجئين، اللي هي في إطار إحياء يوم اللاجئ العالمي. النشاط باش يكون ان شاء الله في شارع حبيب بورقيبه، وحتى عندنا نهار 24 في ساقس النشاط في مركز الكشافه في دينا. لكن النشاط هذايا باش يكون يوم المواطنه 23 جوان كيف العشيه في شارع حبيب بورقيبه، مجموعه من المعارض للشركاء نتاعنا، مجموعه من الورشات المتعلقه باللاجئين، باش نحاولوا انه نوعيوا الشباب باللاجئين الموجودين معنا، واللي هما راهم ناس كيفنا كيفهم، فقط الاقدار شاءت انهم يغادروا الاراضي نتاعهم غصبا عليهم، وباش يحاولوا انهم يكتبوا تأييد الناس ويوريوا للناس ويسهلوا لهم مع اللاجئين. صحيح، ويسهلوا لهم التعايش. من العروض الفنيه. صحيح. بالنسبه للاجئين قلت لك معناها زاده وفرت المره زاده باش التوانسه على الاقل يسهلوا التعايش وكيفاش ينجموا يندمجوا في المجتمع التونسي هاللاجئين هذوما. ويمكن زاده ميساج اخر راهو زاده بسام بوشعاله. بالضبط، وهذه الفكره يعني نقولوا انه راهو اللاجئ انسان لازمك تتعايش معاه ونجموا نتعايشوا معاه، لانه انسان معناتها ينجم يكون اللي وكان ربما في يوم من الايام يعني عنده مكانه اجتماعيه راقيه في بلاده، ولا عنده سلطه، ولا عنده اي شيء من هذا القبيل، لكن شاءت الظروف ربما لحرب او لتوجهات سياسيه او لاي شيء من الاشياء اللي عندها علاقه بالخروج الاضطراري من بلاده، اللي خلاه يولي في الحاله هذه. وفرصه كيف باش الناس تعرف ايش معناتها اللاجئ، وتحاول كما قلت انت تعايش معاه وحتى يكون يندمج في واكثر من هكا زاده بسام. حتى مجموعه من اللاجئين باش ياخذوا مجموعه من الاعمال نتاعهم اللي يقوموا بها كيف باش يكون معنا عروض فنيه في شارع الحبيب بورقيبه بالعاصمه تونس. واضح. فالدعوه مفتوحه للناس الكل اللي موجوده في تونس العاصمه باش تكون بحدنا ان شاء الله نهار 23 جوان بعد مقابله المنتخب التونسي. ان شاء الله يكون المنتخب التونسي عامل نتيجه ايجابيه ان شاء الله. يكونوا بحدنا من 5 العشيه حتى لل 8:30 9 يعني باش يكون تقريبا اكثر من 1000 كشاف من مختلف الجهات حاضرين هذيك، وباش يكونوا كذلك المتحدثين الشبان هم اللي باش يأملوا عمليه المناصره للحمله هذه، حمله مع اللاجئين. واضح. يعطيك الصحة محمد بسام بوشعالة على هالمعلومات اللي عطيتهم لنا. ونرجع فقط في تعليق آخر صغير بالنسبة للاجئين وعلاقة التوانسة باللاجئين، زاد أيضا ميساج آخر. يمكن من خلال الواحد كي يتعامل مع اللاجئين ويحكي معاهم ويشوف مشاكلهم ويشوف مشاغلهم يزيد يفهم قيمة بلاده أكثر فأكثر.